فيديو النهاردة عن أجمل شكل حلو، جسم حلو، كل حاجة حلو، وأقوى حديد يا شيخ، وأغنى معايا فلوس أكتر منهم، وأذكى، وأنا ما بحبش أفهم نفسي إن أنا محور الكون، بس للأسف دي حاجات لا مفر منها. وأكتر حد خبير في التعامل مع البنت دي. أيوة، هو حرفيا استعملها في كل فيديوهاته تقريبا. أكتر شخص ما يتكلم عن الحلاقة. برضو المكنه يبقى فيها لايت بيلت ان عشان نشتغل على نور كده. هنتكلم عن أبو شكل مكعب، انت بتشوف عندي الكومنتات بص وشك مكعب. دكتور مكاوي. في الفيديو ده هنحاول نهرس ونحطم دكتور مكاوي ونرد على فيديوهات الزبالة. اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة لأن محتاج دعمك جدا في بداية على اليوتيوب. ويلا نبدأ. قبل أي فيديو ما أقول إني هتكلم عن اللي عمله الشخص ومش هتكلم عن الشخص نفسه، لكن في الفيديو ده تحديدا أنا هتكلم عن الشخص نفسه. اظن بقى قبل ما اعرق نبتدي الشوت. حميدو الولد الشقي، حميدو شو بيحب الأدوية، حميدو مرت من جنبه قطة، حميدو بيض عيونه عسلية، حميدو بعيونه فيها بحلة صار يجري وراه ويلحق. طبعا هتكلم عن الفيديو لما يرد فعل انتقادات لأنه مستفز جدا. طبعا أظن أنا وأنت عارفين إن اسم مكاوي من أكبر أسماء صناع المحتوى في الوطن العربي، من أكبر أسماء الناس المتنمر عليهم حرفيا. اسمك مرتبط بحمادة أو بشكلك المكعب ده، والناس مستغربين إزاي في واحد زيك كده ومصدق نفسه بالشكل ده. أول 6 شهور بس من 2023 إحنا مجمعين فوق 1,000,000 مشاهدة على كل منصات التواصل. باين حضرتك من مشاهدات القناة، فمش لازم تتكلم عن الموضوع ده. عشان من أكتر الأسامي اللي الناس بتدور عليها في المحتوى المفيد. المحتوى مفيد، ياه على المحتوى المفيد اللي لما تقدمه تصدق إن إحنا ظلمناك، مش عارف ليه كده. وهو للأسف الحقد والغيرة. معظم الشباب اللي بتتريق ومعظم صناع المحتوى اللي بيتريقوا عارفين ان انا احسن منهم، عايش العيشة اللي انا عايزها، معايا فلوس اكتر منهم، معايا جسم احسن منهم، الناس عارفين اكتر منهم، شهرة، عربيات. مش عارف هو ما يتكلم جد ولا لا. هو ممكن يكون في حد معتبر الكائن المكعب ده بشري اصلا علشان يغير منه. انا شكك ان هو كائن فضائي. ما هو اما كائن فضائي اما انه تجربة من الصين وبعتينه مصر علشان ينشر العته في البلد. شكل حلو، جسم حلو، مش عارف مين اللي جه مصيبة اللي قاله ان شكله حلو. كل حاجة حلو، كل حاجة حلوة. انا والله يا شباب عاجز عن الكلام خالص. انا حاليا متضايق جدا من كلامه المستفز ده. اول حاجة بتجيلهم الحقد والغيرة والحسد، وانا ما بحبش افهم نفسي ان انا محور الكون، بس للاسف دي حاجات لا مفر منها. محور كوني يا ابني، روح اتكل على الله. تعالوا بقى ايه نيوجا ونفك شوية. يلا هلا هوب عالرياضة أحلى وقت، يلا هلا هوب عالرياضة أحلى وقت. وين نشاطك يا طيور، وين نشاطك يا طيور، من زمان ما اتسابق، من زمان ما اتسابق. مكاوي بيقول لنا نظبط بنات ونعرف بنات ونمشي معاهم، وده حرام. انا عمري ما قلت اعمل حاجة مع البنت غلط. انا ما بعد ما الواد والبنت يصاحبوا بعضهم في الحرام اكيد اما يلعبوا كوتشينه بس، مش كده؟ اكيد كده بس، اكيد ولا ايه؟ كل اللي انا بتكلم فيه ازاي تتكلم بثقة، ازاي تتعامل بثقة، ازاي ما تعكش مع البنات اللي انت هتشوفها في الجامعة ومع البنات اللي انت هتشوفها في الشغل. جو ان مفيش بنات في حياتك وحرام ومش هتشوف بنات خالص على الكوكب، انا مش عارف انت جايبه منين. اما يتكلم عن نصايح لازاي تصاحب بنات، وهي يا عيني اللي حيلته وهي البنت دي اللي معذبها في كل صمنيلاته وفي كل فيديوهاته، ومن كتر استغلالها رفعت حبة عينه وبقيت عاملة زي عقد القصب. انت مش شفتش حاجة عملية ولا ايه؟ ما رحتش جامعة، ما دخلتش شغل، البنات حواليك في كل حتة. انا كل اللي انا بتكلم فيه انك لما تتكلم معاهم وتتعامل معاهم. يعني انت عايز ايه يعني؟ نمشي معاهم كده من غير جواز ولا دين ولا اي حاجة؟ والله العظيم يا جدع انا شاكك فيك. انت من قبيلة ابو لهب يلا. هو كده اما يدعي لان الشباب يعرفوا بنات ويصاحبوا في الحرام اهو قدامنا. هو اصلا مش متجوز عقد القصب وماشي معاها. ده انت غلبت شيطان يا جدع. ده النبي صلى الله عليه وسلم امر بغض البصر، وانت اما تقول لي جو ان مفيش بنات في حياتك وحرام ومش هتشوف بنات خالص على الكوكب، انا مش عارف انت جايبه منين. كل لما يحاول يضحك ضحكة فيك اما يعمل كده. انتوا ضحك يا جدعان والله العظيم، انت ضحك فشخ. الراجل ده راجل، الكائن ده كائن مستفز مكعب. كل شوية ما يتكلم عن انه عايش حياته ومعاه فلوس وعربيات وبنات، ولكن حابب اوضح ان عمر ما في حد من جمهور مكاوي هيدافع عنه حتى في كومنت، لان ده محرج فشخ. وهي دي الحقيقة. انت مش شخص ناجح، انت غريب اطوار. الواحد يتكسف لو عرف غيره انه ما يسمع او ما يحب دكتور مكاوي. ده انا جدع ما امسح سجل المشاهدة بعد ما اسمع فيديوهاتك علشان اعمل عليها ردة فعل بس يعني.
اما خاف لحد من اصحابي يمسك الموبايل ده ويعرف ان ما اتفرج عليك هتكون فضيحة كبيرة. فأتمنى تعمل اشتراك ولايك وتكتب لي كومنت تحت. في فيديوهات كتير جاية حلوة. اسمع الفيديوهات اللي فاتت. يلا سلام.